مرحبا يا احلى عالم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم رح نعمل ردة فعل على أغنية الأخ. تقولوا لي زبطكم، هي تاني فيديو بنزله هذا الأسبوع على هي القناة من بعد زمان عن القناة. قبل ما نبلش الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وكالعادة أهم شيء رح نسمع الأغنية بدون موسيقى. وهلا بنبلش بالفيديو. okay، بلشت الأغنية. أيوة، جو عصابات ومع عصابات والقصص. هذا مو ممثل اللي مثل مع جبل؟ والله ديم. وين وين اللي قال ألقى بيت الجمال بالهند كله صفر عشماله. حلو، من الأول وين وين بنلاقي جماله كله صفر على شماله. حلو. أكثر شيء عجبني هو هذا الصراحة. نقطة نقطة نشفور والله. قلب لك لا البسها واسكن قصير. قلب لك لا البسها واسكن قصير. ما غير طبعي. الأخرس كل غنية بيعملها بتفوق على الغنية اللي قبلها. على فكرة غنية سكابا روعة، بس هاي بس افهموا الكلمات اللي عم يحكيها. راسي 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 يما. راسي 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 يما وجعني راسي تركتني. حبة واحد ما ينحب، حبة شايب حبة شمع. والله شيء لا ينوصف، إنه الكلمات تبعت الأخرس كلماله. كملوا. والله مشعل حربي بدا يا حفار فوق قبر. يا حفار فوق قبري روح اللي قرب لك لا دال البسها واسكت. يعني ما في شي بينوصف عن أغاني الأخرس. على فكرة الأخرس والشامي وبيكسام هن الثلاثة الأغاني تبعاتهم عن جد بالقمة، والله بيرفع لهم القبعة. وبس حبايب قلبي، هيك كان الفيديو تبع اليوم. إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. إذا عجبكم ردة فعلي على هيك فيديوهات بتمنى تدعموني بتعليقاتكم، ما تحرموني من تعليقاتكم، واعطونا آرائكم بالتقييم اللي أنا قيمت فيه. وبس حبايبي قلب، اشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.